أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. يا حليم يا كريم يا شافي الأمراض يا حنان يا منان يا شافي الأمراض يا فتاح يا نفاح يا شافي الأمراض يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض يا وكيل يا كفيل يا شافي الأمراض يا وكيل يا كفيل يا شافي الأمراض يا هادي يا بادي يا شافي الأمراض يا لطيف يا خبير يا شافي الأمراض يا أواب يا وهاب يا شافي الأمراض يا ودود يا محمود يا شافي الأمراض يا منعم يا مفضل يا شافي الأمراض يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. يا رزاق المفلسين ويا راحم المساكين ويا دليل المتخيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. يا كافي الأمراض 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 يا شافي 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 الأمراض يا وافي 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 الأمراض
يا وافي الأمراض يا وافي الأمراض يا معافي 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 الأمراض يا حل المشكلات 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 والله سميع عليم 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 ويا خير المسؤولين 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 ويا خير المعطين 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 يا رازق المقلين يا رازق المقلين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا راحم المساكين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ولي المؤمنين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين يا ذا القوة المتين يا ذا القوة المتين اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن تغفر لي بلا إله إلا أنت يا حليم يا كريم يا شافي الأمراض يا حنان يا منان يا شافي الأمراض يا فتاح يا نفاح يا شافي الأمراض يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض يا وكيل يا كفيل يا شافي الأمراض يا هادي يا بادي يا شافي الأمراض يا لطيف يا خبير يا شافي الأمراض يا ودود يا محمود يا شافي الأمراض يا منعم يا مفضل يا شافي الأمراض ويشفي صدور قوم مؤمنين يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا أيها الناس قد جاءكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس
الناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض وإذا مرضت فهو يشفين يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض سلام قولا من رب رحيم يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض سلام على عباده الذين اصطفى يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض سلام على نوح في العالمين يا شافي الأمراض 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 سلام على إبراهيم يا شافي الأمراض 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 سلام على موسى وهارون يا شافي الأمراض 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 سلام على الياسين يا شافي الأمراض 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 سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين يا شافي الأمراض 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 سلام هي حتى مطلع الفجر يا شافي الأمراض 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 اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم
اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم.